جماهير الرجاء العالمي، لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة والضغط على زر لايك تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد إن شاء الله. هو هو اللي كاين دابا، ولكن فقط هو يا بيروين يا بي اخرى. لا، واش غادي يجي رئيس جديد ولا لا؟ يا بيروين يا بي اخرى. هذا شوف بي كاينه، بي كاينه. وين؟ انت عرفتك فين مشيتي؟ ابي يعني ابي دي. بودريقه. لا لا، بالقصور مثلا تقد تكون. علاش ناكل مع داك السيد؟ انا قلت يعني قلت بدا صافي السي محمد هاني. بالقشور كان طرح الاسم ديالو، كان طرح الاسم ديالو بالقشور. واش ما طرحش الاسم ديالو؟ انا واش قصدتي انت بالقشور؟ نعم. لا، انا بالنسبة لي دابا هو بي بيروين هو رئيس الرجاء دابا. صافي. والله يا سيدي راه كاين دابا واحد القضية، واحد 80% راه اللي باقي هو السي عبد الله بيروين، من غير الى هذه الايام القليلة المقبلة تغيرت بعض الامور. اللي قلت هذاك انا عقلتي هنا، قلت اودي راه هاد الفرق الكبرى راه تتصوب ليها اشياء اللي هي جميلة خاصها غير تكمل، يعني المؤشر شي جميل. هناك اشياء يعني تثلج الصدور. مزيان. تثلج الصدور، انا كنخاف من تثلج الصدور، انا بعدا كنخاف. لا لا، ماشي ديال، انا كنخاف من لا لا، ماشي ديال، لا تثلج الصدور، تثلج الصدور. لا لا، ماشي ديال، لا ماشي ديال. ما ينتظر البطولة اللي كاين هو ما يثلج الصدور. لا، اللي كاين هو انه ما خص هاد العوز ما غاديش يبقى عندهم بالطريقة اللي هما فيها، وهادشي خصو يكون. ثم كاين هناك نقاش بان انا نعطيكم دابا ال scoop، غنضاف ليهم على حسب الشرعية ديالهم الرجاء والوداد والجيش الملكي ونهضة بركان في الاول في المطاف غادي 600 مليون غتبقى، وغتضاف لهم من 4 ل 5 مليون ديال الدرهم على النقل التلفزي والشرعية ديال المتابعة والالقاب. donc غيولوا على الاقل في النقل التلفزي ما تياخذوش بحالهم بحال الاخرين. وحضور جماهيري، خصنا حضور جماهيري. لا، مع النقل والالقاب، لان نهضة بركان كاينه فارضه راسها من 10 سنين، فريق قوي اللي كاين في 10 سنين. نهضة بركان واقع، ما مش تبقاش الناس تعاود الخبير. نهضة بركان واقع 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 واقع. وشي قال لك يقول نهضة بركان لا، شوف اش وقع المصري المديوري، non non non، نهضة بركان فكرة اخرى. ما بنوش اكاديمي، voilà، كيف اكاديمي، ما بناوش السات، ما كونش يعني وكون حتى des fidèles. فوزي القجع الذكاء ديالو كون des fidèles، اللي هاد les fidèles ما يمكن لهمش يتخلوا على الفرقة، هما كاينين سيدي كيعطيو فلوس بلا ما يقولوا لهم هو، هما ابناء المنطقة كاينين تما كيساعدوا الفرقة، وهما تيقلبوا على الفرقة فين ما كان عندها اشكال ولا هذا. وبالتالي هاد les fidèles ما عمرهم ما يخليو هاد الفرقة d'identité طيح، ما غاديش يمكن الا ما بقاش فوزي ما غاتبقاش عندها نفس هذاك التوهج ممكن، ولكن ما غاديش طيح بحال اللي وقع لهاد الناس اللي دابا كيدويو عليهم. باش تكونوا واضحين، نهضة بركان نجح نجاحا مبهرا في انها دير واحد l'identité اللي تقدر تعاونها على البقاء، وعلى انها تستمر خص يكون ذكاء في الاستثمار في المستقبل. c'est tout يوسف. العكس ديال اللي حداها، يعني مولوديه وجده خاصها حتى هي تمشي في الحدو ديالها. تنقولوا الجهة الشرقية، علاش الجهة الشرقية؟ حنا كنهضروا انه كلهم هذيك الجهة خاصها حتى هي الانتعاشه ديالهم. انت كتهضر على اربعة، لا البي مازال غتهضر على البي والنون واش النون والالف، المهم هذا بجديات. لا دابا شكون الرئيس الحسني؟ الرئيس الحسني راه واضحة الامور، هو شكرا. غير هو خويا محمد امين، انت في المقدمة ديالك هضرتي على المسؤولين ديال، مثلا نهضر لك انا على الرجاء بحكم انني رجاوي، وهضرتي على الجمهور ما يتدخلش في، مثلا خصو ما يديرش ضغط على الرئيس، وهذا راه مشكل كبير السي محمد امين. الا كان رئيس مثلا غيتسوق الجمهور، حنا تنعرفوا في الموسم الماضي ديال ال doublé راه شحال ديال اللغط خدا بودريقه وما تسوقش لهم في المحافظة مثلا على زيمباور. لا جينا نقول ولو كان تصنت لزيمباور راه كان تصنت الجمهور في الاقالة ديال زيمباور كان غادي يصيفطو. ولكن انا كنشوف بان خاصها تكون شخصية ديال الرئيس اللي هي قوية، ماشي هذا الانبطاح اللي كنشوفوا دابا من الرؤساء اللي كاينين دابا عندنا في الرجاء. راه كيبان لي انا رئيس عادي، ما كاينش شي، ما فارضش رايه، ما فارضش السلطة ديالو على الرجاء، وما شادش بزمام الامور مثلا ديال الرجاء. المسالة كتبان لي انا ضعف شخصية ديال الرئيس، والراجل اللي بغى يشدها اول profil خصو يكون مناسب، اول profil خصو يكون باش يجي شي واحد للرجاء هو تكون الشخصية ديالو قوية. علاش؟ لانك ما كتلعبش غف في الكره مثلا، راه كاين l'extra sportif اللي هو بزاف، واللي هو كيغطي على الشان الكروي عندنا حنا في المغرب، وهذا واقع. زعما راه كاع الفراقي تيعانيو من هذه المسالة. انا كيبان لي ما متفقش معك السي محمد امين، لان الرئيس هو يدير داك الشيء اللي كيسلكو، ماشي اللي كيسلك الجمهور. علاش؟ حيت هو في الاخر هو اللي غادي يتحاسب، ما غيتحاسبش الجمهور. وهذا الشيء علاش كنقول انا ونمشي معاك في النقطة ديال التجديد ديال الركائز. راه كاينين شي وحدين بكل صراحة راه ما خصهمش يشدوا له. خلينا من ديك السمية اللي كيقول الجمهور، هنا فين غنتفق معاك على الجمهور بالنسبة للنفخ ديال بعض اللاعبين، ولكن كيبان لي انا بعض اللاعبين ما خصهمش يتجدوا لهم. بغيتي تمشي سير، وكما قلتي حتى انا متفق معاك 100%، بغيتي تمشي سير. زعما راه الراجا زعما كاينه شي فرقه غتلعب فيها احسن من الراجا؟ ما كايناش. ولا مشيتي لليبيا وكذا راه ما غيبقاوش مسلطين عليك الاضواء، وهذه مسالة اللي هي عادية. هذه ما عرفتش عندك شي ملاحظة في هذه القضية ولا لا؟ لا، راه هي نفس السبب ديالي. انا ما كتفقش معايا ما عنديش اشكال، بالعكس انا كنحترم رايك بطبيعة الحال وما عنديش فيه اشكال. انا القصد ديالي في هذه النقطة هو كتعرف بان هناك من يستغل هذه النقطة وكيبدا تيفرزوا اخبار، هذه الاخبار كتمشي بضغط مباشر على الادارة وعندنا واقع هش، هذا هو القصد. ولكن انا في كنتفق معك بان الرئيس خصو ياخذ البراء من هذا الشيء وينسى ويدير العمل ديالو، لكن للاسف بان هناك الان بعض اللاعبين اصبحوا يستغلون هذه المسالة وهذه العاطفة السلبية ديال بعض الجماهير وبغى اكثر من حقه. ما يمكنلكش تعيش في المغرب وتقول لي 400 مليون ماشي فلوس، ما يمكنش. وتقول لي 35 الف درهم salaire ماشي فلوس، ما يمكنش. ما تقولش واخا 400 مقسومة على اربعة المرات راه 400. تقدر تمشي وتاخذ جوج ديور وتقول لهم انتم دير لهم ترهنهم بهذاك ال 400 ويتخلصوا. انا متفق معك في النقطة السي محمد امين، في النقطة بالضبط انا متفق معك، لان اللي كنشوفوا دابا اللعاب اللي كنشوفوا راه ماشي ديال الاثمنه. زعما بكل صراحة كنشوفوا واش اللعاب ما قادرش يوقف حتى aligné مع défenseur، حتى الابجديات ديال الكره دابا ما بقيناش كنشوفوا. غير هو واحد النقطة اخرى السي محمد امين، وهنا عاوتاني غنزيد ما نتفقش مع السي بلعودي اللي كنوجه ليه التحية من هذا المنبر ومع احتراماتي ليه، ما متفقش معاه في النقطة او في الانتقاد ديالو للشابي، اللي هو بكل صراحة الشابي في هذه النتائج هادو لا يلام. زعما بكل صراحة علاش انا خديت هذه القضية هذه؟ لانه قبل مني كان عبد الصادق كان كيقول لك لا، عبد الصادق ما كنلوموش على النتائج، وكيجي عاوتاني في الشابي كيقول لك لا راه كاس العرش كيتحسب ليه. لا، راه بحال بحال. الا جينا نشوفوا دابا رقميا راه الشابي حقق نتائج احسن من دوك اللي دازوا كاملين. الا جينا نشوفوا زعما بالارقام، لعب ماتشات مزيانين، وكتشوف ان كره، كتشوف un plan de jeu كاين، كتشوفوا اللعابه كيعاودوا شي حويجات، les angles كاينين، les triangles كيتلعبوا، كاينين كواري زوينين انهم كيتلعبوا. انا بالنسبة لي انا الشابي دار نتائج مزيانه ولا يلام على هذه النتائج اللي كاينه دابا. علاش؟ لان كنشوفوا ما عنده لعابه، حتى ال banc de touche ما عندوش شي لعاب اللي غيدخل يدير ليه الفرق. مثلا نعطيك مثال، مثلا في الديربي حنا دابا كمتفرجين عاديين كتبان لنا على ان كاينه واحد la faille عند الوداد في ال défense، خصوصا في l'axe central، ولكن باش غادي يجي الشاب يضرب هذاك l'axe ما عندوش باش، لان عندك attaquant واحد واللي هو حتى les moyens باش نسونطريو ليه ما عندناش، حتى les arrières latéraux اللي غيسونطريو ليه ما كاينش. donc هاد الشاب شنو غادي يدخل يدير؟ ديالك كنفهمها، وعادي ما تكونش متفق مع الطرح ديال السي محمد بن العودي، عادي جدا، كل كيفاش كيشوف وجهه النظر ديالو، وهذه امور عادية جدا.